شهد الله أنه لا إله إلا هو. الله لا لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله ما شاء الله. لا ما شاء الله. نعرة تكبير. الله أكبر. نعرة تكبير. الله أكبر. نمبر धर्मपुर जिंदाबाद. बशंगो जिंदाबाद. ما شاء الله ما شاء الله الله ما شاء الله. لا الله ما شاء الله. إن الدين عند الله الإسلام. الله فإن الله سريع الحساب. ما شاء الله. نعرة تكبير. نعرة تكبير. الله ما شاء الله. حياك الله ما شاء الله. فإن الله سريع الحساب. الله ما شاء الله. الله فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. الله وقل للذين
حياك الله. والله بصير بالعباد. الله ما شاء الله. والله بصير بالعباد. ما شاء الله. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. نعرة تكبير. نعرة تكبير. علي طيب جمال صاحب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق. الله الله ما شاء الله. السلام. ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. نعرة تكبير. نعرة تكبير. الله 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 ما شاء الله. بارك الله في حياتك أيها الشيخ. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. الله